عليكم اخوتي خواتاتي، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير صحه لاباس؟ كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير ان شاء الله. والله يدخل عليكم هذا رمضان بالصحه والسلامه وطول العمر ان شاء الله. المهم غنبدا لكم وندير لكم واحد هكا خبيزات غير في المقلاة، ما كيطيبوش في الفران وما كيخمرش، ما فيهمش الخميره د العجين. كيتحضروا بسرعه، هما مالحين معمرين. المهم بالنسبه للعماره كديروا اللي بغيتو ان شاء الله. المهم غنقترح لكم واحد العماره ديالي. المهم غنبداو بالعجينه ان شاء الله. كتحضروا هكا بسرعه هكا الفطور ديال رمضان. المهم غادي ندير 2 سلايف ديال الفرص، النوعيه الممتازه. المهم بالنسبه ل2 سلايف يعني نص كيلو ديال الفرص. غادي نضيف معلقه صغيره ديال سنيده، وغادي ندير 2 معالق كبار ديال الزبده هكا تكون رطبه. وعندي هنا معلقه صغيره ديال خميره الحلوى ولا خماره وحده. وغادي نضيف شويه د الملح على حسب الذوق، المهم على حسب باش تملحوا العجينه. غادي نخلط هاد العناصر مزيان وغادي نجمعوه بالحليب يكون دافي. المهم يمكن تخلطوا الحليب الا ما عندكمش الحليب بزاف في الدار، على حسب الكميه اللي عندكم، على حسب اللي غتعجنوا. يمكن ديروا شويه د الحليب وتجمعوا عاوتاني بشويه د الماء، على حسب كل واحد الاستطاعه ديالو. المهم شي حاجه بسيطه وفي المتناول الجميع، كتحضر بسرعه. المهم غادي نرمل هاد العناصر مزيان مع ديك الزبده، ديك الساعه نعجنوا بالحليب. صافي البنات، دابا غادي نجمع العجينه بالحليب يكون دافي، ندفيوه بشويه المهم على حسب الخليط. صافي البنات، بعد ما جمعت العجينه كندلكوها شويه هكا فوق البوطاجي، يكون كنمسح مزيان بالخل، ضروري نعقمو. صافي كندلكوها غير شويه، ما كندلكوهاش بزاف زعما فيها شي مجهود، غير شويه صافي تجمع لينا مزيان. صافي المهم بالنسبه للحليب راني درت داك الكاس وزدت باقي واحد ربع كاس. صافي دابا غادي نديرها في الاناء ديالها وغادي نغطيها بشي سلوفان ولا بلاستيكه ونخليها ترتاح واحد 20 دقيقه ما بين نوجدوا الحشوه ديالها. هانتوما البنات العجينه حطيتها هكا ترتاح، المهم غير ترتاح ما بين نوجدوا الحشوه ان شاء الله وتبرد لينا الحشوه شويه. المهم بالنسبه للحشوه غندير بصله كنشلطها دقيقه، غندير شويه ديال الزيت البلديه وشويه ديال الروميه وشويه، غندير شويه د الملح على حسب ذوق كل واحد. صافي غنشحر هاد البصله مزيان، وديك الساعه غادي نضيف ليها ديك الكفته ان شاء الله ونضيف العطريه. المهم بالنسبه دابا البصله غندير شويه د البزار. صافي غادي نردها تشحر مزيان، عاد نضيفو الكفته ونتلاقاو باش نزيدو العطريه اللي غادي نديرو. هانتوما البنات بعد ما تشحرات ليا البصله وزدت ديك الكفته ديالنا. المهم الكفته على حسب الكميه اللي بغيتو، غير شويه ولا تعوضوا بالدجاج، المهم اللي متوفر عندكم البنات. المهم غادي ندير واحد خيزوه هكا محكوكه، تكون محكوكه رقيقه. دابا غادي نضيف العطريه، غندير شويه ديال السكنجبير شويه ديال الخلقوم البلدي شويه ديال القزبور يابس صافي غادي نضيف شويه ديال الثومه بودره. صافي البنات غادي نخلط هاد العناصر ونرجعوا لفوق النار حتى يتشحر لينا مع داك الخيزو مزيان. وصافي غادي نخليوها تبرد ان شاء الله ونتلاقى معكم.
ها هي الحشوه ديالنا راها بردات لينا شويه. المهم درت عليها شويه ديال الفرماج محكوك، غير الا متوفر عندكم. الا ما متوفرش بلاش، ولا ديروا الفرماج مثلث تخلطوها مع الحشوه وهي فوق النار باش يذوب ليكم. دابا انا غادي نخلط هذا مع داك الفرماج. صافي. بالنسبه للعجينه قطعتها هكا كويرات صغار، شفتوها كيف كتجي، راه كتجي رطبه، ما كتخمرش هي حيت ما فيهاش الخميره د العجين. المهم غير كترتاح لينا ما بين التبريد ديال الحشوه. صافي وغادي نخدموا بها. دابا غادي ناخذوا شويه الدقيق كنرشوا. كيجي البنات بحال هذا الشكل هذا، كيكون رقيق. دابا البنات غندير شويه د الحشوه، نديروها هكا في النص. نتمنى يبان لكم البنات. صافي دابا غادي ما نوصلوهاش للجوانب البنات باش تلصق لينا مزيان العجينه. صافي غادي نسدو بحال الشكل ديال الشوصون، نسدو هكا مزيان بالاصابع. صافي وكناخدو الفرشيط كنديرو ليها شويه الدقيق، كنضغطو عليها من الجوانب بحال هذا الشكل. كنتمنى تبان لكم مزيان. صافي دابا غادي نحطوها، كنديروا شي وحيدات هكا، وديك الساعه كنبداو كنطيبوا وكنعمروا منها، منها كنعمروا باش نكملوا دغيا دغيا، حيت هما راه ما كيخمروش البنات، ما فيهمش الخميره، فكيطيبوا في ساعه. صافي دابا غنكمل نوريكم وحده اخرى. ضروري ترشوا الدقيق باش ما يتلصقش لكم العجين. هانتوما البنات راني سخنت المقله هكا، مقله ثقيله. كناخذ شويه ديال الزيت، غير كندهنو غير شويه رشه خفيفه، ما نديروش الزيت بزاف. كنحطو فيها الفطائر ديالنا بهذا الشكل، والعافيه تكون غير متوسطه، ما تكونش عافيه مهيله بزاف ولا هكا مجهده. صافي غير نتسناو فيها شويه غير تشد راسها، ديك الساعه كنقلبوها بحال هكا. كنتمنى تبان لكم. كنكملوا بنفس الطريقه. المهم مره كنقلبوها، ما كتلصق ما والو. شفتوا؟ ونديرو وحده اخرى هنا. كنكملوا بنفس الطريقه البنات، مره كنقلبوها حتى كيتحمروا بحال هذا الشكل كيف كتلاحظوا، على جوج جوايع. صافي كنحيدوهم. بالنسبه لهاد الجهه راه كنوقفوهم هكا شويه باش كيتحمروا من هذيك الجهه اللي كتبان لكم هنا.
شحال هذا. وصافي نكملوا بنفس الطريقه البنات، ونتلاقاو معكم ان شاء الله في الطبق التقديم. انا ساليت البنات، هادو هما الفطائر كيف ما كتشوفوا معايا. هادو هما الخبيزات اللي درت معاكم، هما كيف كيجيو رطبين. دغيا كيوجدوا البنات هكا الفطور. كنتمنى يبانوا لكم، ما كيكونوش غلاظ، كيكونوا رقاق كتلاحظوا ومعمرين من الداخل. هادو البنات درتهم على شكل بطيبيطات بالعجينه اللي بقات لي، عمرتهم بالثوم، خلطته مع الفرماج الاحمر والموتزاريلا. المهم اللي متوفر عندكم تعمروا به. المهم غير شاطوا ليا قلت نعمرهم بشي حشوه اخرى كيف كتلاحظوا معايا. شفتوا هي الحشوه من التحت، كيجيو خاويين من الداخل، كيجيو زوينين بزاف ورطبين وخفاف وساهلين في نفس الوقت، وحتى المبتدئات غادي يوجدوهم حيت ساهلين بزاف. هذا ما كان البنات، كنتمنى الفيديو ديالنا ديال اليوم ينال الاعجاب ديالكم، وتجربوهم ان شاء الله. كيتحضروا بسرعه. يلا نقول لكم بسلامه عليكم، وخليت لكم الراحه حتى الفيديو الجاي ان شاء الله.